كم قصة، كلهم سجلتهم على الورقة. إن شاء الله حتسمعوا شي هالفترة، شي مرتب. بلشت الديابة يابا، سمعاني صوت الديابة؟ مراد على مدار. انت وين بلبنان؟ أنا بلبنان بين بيروت، بين البقاع، بين صيدا. آخر بيت هون وآخر بيت هون وآخر بيت هون، فكل فترة بمكان. أهلين بالأشقر حبيب قلبي. أنت وين يا قمر؟ أنت يمكن ببيروت، لأنه دائما بشوف بيروت منورة. أكيد ببيروت. لا أنا يا ببيروت يا ب